يلا زينة تعشي، هذا عشا كباب، شلون عن كباب يخبل سويته بالسوق. تعشي زينة، تعشي شبيك زينة، تعشي. ها؟ ليش؟ كباب وكباب سوينا لك كباب ب10,000. يلا تعشي، وهذا الشربة تتعشي زينة، تعشي. ليش ما تتعشين؟ ليش ما تردين عشاء؟ شنو ما تردين عشاء؟ تعشي. لا شو تتعشين؟ اشو لا عشاء ولا غدا ولا ريوق. شنو هاي؟ شنو هاي؟ اشو قمنا نبكي. زينة زينة، ها شنو؟ شو قامت تبكي هاي؟ يلا تعشي، شبيك؟ ايش رايده؟ تعشي. العملية مالتي انا ناشد. شنو؟ عملية مالتي. هسه وقت عملية لو وقت عشاء؟ المد تناشدين؟ استاذ سعد البزاز. اي هسه ادق على حسين ابو الشرقية واسجل صوتي ووصل خبر للعلي الخالدي، ونقول له العلي الخالدي احنا ما نريد بعد وزارة الصحة، نريد الناشد سعد البزاز. سعد البزاز ياما وياما وياما ودى مر، لا تبكين لا تبكين. سعد البزاز ياما ودى مرضى ها خارج العراق، ها والشافة واجوي، اخلي يوديك الالمانية. لا تبكين شبيك؟ اليوم لا عشاء ولا غدا ولا ريوق، ريوق ما تريقتي، غدا ما تغديتي، بس الماي. يلا هذا عشاء كباب جبت لي سويته ب10. شنو شو الدموع تكوت؟ والله عبالي دتي الشاقين، شو الدموع اناشد سعد البزاز والله ينضرب حالتش. هسه علي الخالدي ايش قال لك؟ علي الخالدي مو قال لك بين فترة وفترة اجي، بين فترة وفترة؟ مو احنا خلينا ندق على حسين ابو الشرقية المخرج ونقول له حسين بلكم توصل هذا صوتنا تسجيل، اسجل واقول له زينة دا تبكي لا اكل ولا شرب، لا تبكين لا تبكين. ويجي شو اسمه علي الخالدي هنا والناشد سعد البزاز. والله سعد البزاز يسفر خارج العراق بالمانيا. هاي جبت لك كباب وبصل، شوف البصل شلون محروق، ما تضحك بس تبكي. هاي بصل وطماطه، هاي الكباب وهاي الطماطه وهذا البصل وهاي الموز. الموزتين مو تاكليها، وحده الك وحده الي. وهاي الشربت، يلا شيلي الشربت شوي شربيه. تيجي بعد مرة الاخ يزورنا على مود نتفاهم. هو قال لك، هو كلامه ثقة، كلامه ثقة لو مو ثقة. إيه؟ كلامه ثقة. هو قال لك بين فترة وفترة، رجال وانطى كلمة، قال لك قال بين فترة وفترة اجيش ازوريك. احنا مو صرنا اخوان، مو صرنا اصدقاء. هو قال بين فترة وفترة امر عليك. بس طالت الفترة. اي مو شو تسوي غير بعد ناشد سعد البزاز. بلكم الله، بلكم الله، الله ما ينسانا، الله كريم، الله ارحم الراحمين. شيلي الشربت شوية، شيلي الشربت، شيلي الشربت، يلا شيلي الشربت. الخاطر علي الخالدي، يلا الخاطر علي الخالدي، شيلي شربت. ابتسامة رقيقه، ابتسامة، ابتسامة، شوية شوية شربت. يلا ترى ما ناشده، يلا ما ناشده. يلا هسه ناشد علي الخالدي عن طريق حسين ابو الشرقية. خلي يزورني يعني هذا بالبيت نتفاهم وياه. اي دي شربي شربت، شربي شربت. اذا ما تشربين شربت الخاطر علي الخالدي ما اناشد، اناشد. يلا سعد البزاز، شوف الله، شوف الله شوية، شوف الله، شوف الله. دورة العين، دورة العين تخبل. شن هالسمور القاتل. يلا سناشد علي الخالدي نقول له زينة طقت من البكي، طقت من البكي. لا لا تبكين، لا تبكين، لا تبكين. ها شنو؟ شو قامت تبكي؟ اقول لا تبكين، تبكي. يلا زينة، يلا ناجي علي، ناجي علاوي، يلا ناجي. اي خلي يجي عمود نتفاهم وياه، اريد يسافرني خارج العراق، لان كم مرة رحت، كم مرة بمرة ما سوى لي عملية وش اسمه والله دا اتاذى يعني من الالم. عن طريق سعد البزاز، والله احسن واحد سعد البزاز. لحد ليش ما سافرني برا؟ من هو؟ مثلا يعني وداني كربلاء دزني. هسه احنا الناشده ما ناشدنا، هسه احنا الناشد سعد البزاز. ها والله والله الله ارحم الراحمين، الله ارحم الراحمين، الله يوقف لنا وسعد البزاز. حتى قال لي حاضر نفسي دا اسوي عملية رجلك. ان شاء الله بحيل الله و12 امام. بقيتي لي شربته وكله كرعتي. لا. اكلي كبابه، كبابه الخاطر علي الخالدي، بس كبابه، بس كبابه. اليوم ما تريقتي ولا تغديتي، ستموتين. يلا تي تموتين انت. يلا كبابه، كبابه، نص كبابه. هلا هلا بالمهلي، هلا دلال بنتم دلال، دلال دلال بنتم دلال. شوف والله دا تاكلين، شوف والله دورة العين، دورة العين تخبل والله العظيم. يلا سناشي سعد البزاز وعلي الخالدي يوقف لنا. اشو ما اكلتي؟ اشو ما اكلتي؟ ها؟ اشو ما اكلتي؟ لا اكلي، اذا ما تاكلين ما ناشده. يلا الناشد علي الخالدي وسعد البزاز. دورة العين تخبل. شو هاي مقهورة ما تضحك بس تبكي. يلا زينة، يلا زينة لا تبكين. هسه يجي علي الخالدي، هو مو قال بين فترة وفترة اجي؟ تبكي هاي ليش؟ يلا زينة لا تبكين، كافي عاد. يلا يلا كافي عاد. يلا هسه الناشد علي الخالدي، وعلي الخالدي يجينا، والناشد عن طريقه سعد البزاز. احسن واحد هو سعد البزاز.